لعنة الله عليكم يا حشد الشعبي التركماني، يا عديم الشرف. بس انتم ماكو فايدة وياكم يا خونة يا خنازير، انتم فيروس، فيروس. حشد الشعبي، حشد الشعبي، حشد الوحشي. الكراد شو مسوين بيكم؟ تعادون الكراد من بصرة جايين، من نجف جايين، هدادة ها، وتهددون امن واستقرار الكراد، وتهددون الامن ها، وتهجولون العالم. هابت اللي يفك الباب بالليل، هابت اللي يفك الباب بالليل، بت اللي وقف عليه كان خفارة، دور آثارهم والطين الأعداد، كم واحد عليك يشب خضارة. هابت اللي يفك الباب بالليل، بت اللي وقفوا عليه كان خفارة، دور آثارهم والطين الأعداد، كم واحد عليك يشب خضارة. مو شطباع نرد عن النساوين، لكن طبع الشهم ياخذ قراره. امس عذبت ما اقدر احكيه، المهم لان بيتكم صاير دعاره. ده خيط زرار ثوبك، خيط زرار ثوبك، يلا بعدين عيوب الناس تحكيها بعبارة. الحشد تاج على راسك بنت الانذال، بنت ما مشت مرته بقراره. اهلك واهل اهلك فدوه يرحون التراب قدام زلمة من العمارة. اقول لك هذا الميليشيات مال الحج الشعبي، لا لا ابوكم، لا ابوكم، لا كل الحج الشعبي مالكم، حج الشعبي واحد واحد ميليشيات. ابو الجيج انت حقك عمي لا تضوج، معاليك احنا نأسف دون تبرير، واطلب من ربعنا الحشد هالعيب، الظروف شوية خل نخلي تقدير. الولد راعى مشاعر اخته يا ناس، ورا ساعة 12 تحتاج تكبير. الولد راعى مشاعر اخته يا ناس، ورا ساعة 12 تحتاج تكبير. شنو كا سوى باطل فاعل الخير؟ الكسر خاطر اخيته يريد تجبير. لإسرائيل ياما معذب هواي، يهد هو وخواته عليهم ويغير، ويقلهن ما اريد تقصرن بشي. صار التلفظ من دون تفكير، اذا بس الدلو مطلب للعزاز لا تقصرن الطنهم كامل البير. مشكلتك معذب يا ابو الجوج، اللي يطب بيتك يشوف هواي تقدير.